لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب عمدة الأحكام باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم أكاتا قرتي صفاء رسول صلوات ربي السلام عليه اتي صلاة قرتي ارقما ربي مرسيسوف رسول صلوات ربي السلام عليه أكمل صلاة أكاتا صلاتات حديثة سديت بجاه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أذان الجد قال وانجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم موبايل تيسن سقلي شوفا ويتقلي تيسن كان نتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي نتي إذا كبر في الصلاة ويتا الله أكبر جي إذا كبر في الصلاة سكت نيوسا هنية أي زمنا قليلا ججو يرو واتيكو تلجا قبل أن يقرأ odoo gartee faatihaan qaraane dura calja ayu jama abu hurairah ja rasulullah sallallahu alaihi wa sallam allahu akbar jo hidatu takbirta wa hidat me takbirta allah akbar me ka jire ni naib arka wa itol fudan gusa me ka jire lamete سدي تدرا में ما येते أي الله هاي سرتي كده جوت كوزك أيه الله كبري تدرا هدنا تبتكرا كذا تيات تاني تدنا بارتن سلامت هيا لا هيا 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 الله أكبر زين جبتي فوق مسكين يا هيا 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 أكيد ليه؟ يساوي أيه؟ شيخ الرافع تدي هذا لما أركت أنيس لما أركت في تقومان سدي لقي فدا سدي الله أكبر تكا رواية بخاري دفتة الله أكبر بكتكا يجو الله أكبر جتة كاسر رخيص تكمو درا الله أكبر جتة دي أركول فوتي أسر رخيص تصدف هذا حركة والكتيسته إيجا أسر رخيص بودا الله أكبر جت أبى تري ها بروزي كافدا واني جت كريوايا بخاري تي بكتكت الله أكبر في حركة بكتكا الله أكبر أسر رخيص تك كبادو ثنا كبادو تاني مو دفتي ودو الله أكبرين دبني حركة كنا قوته أسر خيسة كسي الله أكبر جت تكمو الله أكبر جتدي كسي حركة فوتي أسر خيسة سدين شنو كبتم وسواسو براديس آية مايت أكادا سديني جت سيقولما كذا تكبيرة الإحرام الرأي تبجوجي قاف غري كذا فيته أستاذما الله أكبر جته حركة أجي قدرات يقول كده استياسر رخايات كاف غريمو بكم تكا الله أكبر تم معروفني بكمتم تنو تبينو تنو ما يتدلق الله أكبر تنو مامي اور كسي سجاوة هاي دوبا جيجا دوبا راندن ونمو هنكراتو فتنا إذا كبر في الصلاة سكت نيوس هنية يرو تكو تك زمن كبابا تكو دقيقة واتكو نيوس يرقم ربي قبل أن يقرأ ودون قراني مال فاتحة ودون قراني فقلت وانين جيجي أبي هريرة يا رسول الله يا إرقم ربي بأبي أنت وأمي بأبي
أنت وأمي أباك يا في أمتي يا غرتي سيجيرد أرأيت من أوديس سكوتك الججو تيتنا بين التكبير الله أكبر في والقراءة الفاتحة الله أكبر في فاتحة نجد الجتة مالي فستا سابانا كسني بركة سيقولي دالما رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر يجي بودا مغربا صلاة سبكينيا صلاة مغربا في شاي في سبي كان ربي كما الله أكبر جي دته الجا مال قرأيتي يجسيو الحمد لله رب العالمين جي فاتحة قرأيتو هنگا جدوتي أستيتنا مالي فستا مالي مال جتا اسمي قلت ما تبين أكس هاي ما تقول مال جتا يا إرقام ربي اسمي قلت ميلا جت إيران دي بيا ها إيه بودنا قوتنا هاي قال وانجي أقول نينجا جير لا رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سؤال أبان وغيرها قافت قال وانجي أقول نينجا اللهم يا ربي هي باعد فقيس بيني جدوتي يا في وبين خطاياي جدود ليتي يا أد فقيس يا رب كما باعدت أك فقيستت بين المشرق والمغرب أكبها في يد فقيستت نافي دليتي يد أنه فقيس سيقولي تنانجا اللهم يا اللهم أما الليل نقيني نقول كل ليس من خطاياي دليتي يرى كما ينقى أكل كلاوت الثوب الأبيض وجون أديم من الدنس وسخرة خشاشرة ترتر الرأيت اللهم يا اللهم اغسلني نديكي من خطاياي دليتي يرى بالماء بشان والثلج في تيسان والبرد برفا برفا نبيتام في تيسان بيتو في تيسي خغنا ماسن بابو في تيسان وجو نجرتي نعم في تيسان وجو ندس في تيسان كتاب بابو شان نجره اكن غوغوتي تو وجو ندس في تيسان بابو في تيسان وجو نجرتي فودغنو أسر رايجو مالف كل كله بشان كله بشان كله مالف اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد يجوج تناهو حديثكم مال سيغر سيسا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه دعاء دعاء الاستفتاح يعني يرو هدو درسان شيخني ويتكالات صلاة عليه غافي جودن ده رواية أتيت شيخ نيجرتي أكادان اتصالة تلالته غافي جودن ده أبان هريرة رضي الله عنه كسبت رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه غافته تنافوتني سنة دا دعاء الاستفتاء تناقضون إدو برباچي سادايچو ولي قلبي آية أنا عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين رضي الله عنها قالت bishaan qabbanaatu irra huccuu baasachuun kennamu ما يتي bishaan qabbanaan kun huccuu irra baasachuun kennamu bishaan qabbanaa huccuudhaan guri kan jechuudha qabbanaatu irra baasachuudha huccuu xurii baasaa jechuudha amma fiixeensinis khabarafaatis bishaan huccuuni qulqulleessaa asirraa fudhatu gale dhaqsilliin adiqii jechuu jiraa bire sillee atillee itti dhiqachuu huccuullee itti dhiquu ni dandeessa kanaafuu ni baasaa jechuudha kanaafuu bishaan oowwaa ta'e qabbanaawaa ta'e ati xurii numa baasa akkas عن عائشة رضي الله عنها قالت كان نتي رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير يستفتح نبنا بنا جوجو ني ايغلا صلاة غرتي بالتكبير والقراءة تكبيرة الإيران الله أكبر والقراءة بالحمد لله رب العالمين فاتحة دايجو وكان نته إذا ركع لم يشخص يجو ما يجو متى الانكاس جدي سجود دويدا كوني متى يوتي دويدا في متى والكتيس
gizee rukoo godhu jechuudha akkana waliin jiru sigalee kamitti isin garsiisu jechuun gizee gartee fakkeenyaaf akkana godhu akkana wayita jiru akkanatti waliin jiru mataa boora mataa akkana godhu jiru kaan akkana godhu sigalee tiyya waan eeguun beeku tiyya waa eegaa kanaafuu jidduu magalarra ta'uu qabaa jechuudha jidduu gala ta'uu qaba amma isin galtee mataa fi duudu wal qixxaachuu qabaa mataas akkanatti tiyya qalbee tiyya waan eegu akkanattis ol jee waan if duratti onni hin godhu jechuudha ra'asahu lam yushkhis ra'asahu mataa waliin qabu sigalee walam yusawwibuhu ammallee akkana gadi hin godhu maas walaakin beeyna zaalika dhalama mataas gadi naqu waliin qabu beeyna zaalika jidduma sani jechuudha nuuf dhufa hadiisa biraa yoo dhufe beeku hanga gartee duudee ergamaa rabbii salawaatu rabbii salaamu alayhi wayta salaatu akkana wal qixxeeyse yoo bishaan gartee qabuura bishaan neete asirra keeyse usee ta'an dinama gariini boollawa kaan akkana wal ja'a sigalee hedduu rakko dubbiin duudaa tun hedduu rakko dubbiin salaataa tun jabdu beef silaatireeningi bara hursoo silaa isin naqu barise sigalee salaata acollotti isin leenjisanii kamalaan isin dhawaa isin leenjisan kafayyaan qabne waa deemti kamiilaa gartee billi fayyaan qabne akka qabu akka danda'u salaata kaduu idin kafalee dhawamees faayinaan koonti hintu qabe akkuma danda'u salaata sigalee haya walaakin bayna zaalika jee wakaana nitee إذا رفع راسه ويتمتع الفول من الركوع سيقول وكان إذا رفع وكان نتير كما ربي إذا رفع ويتع الفول رأسه متى يسا ويتع الفول من الركوع ركوع لم يسجد إن سجود حتى يستوي قائما ويتقرتين ركوع سمع الله لمن حمده ويتجو أكثر سجود أبدا يقول حتى يستوي قائما قد جيد أبدا يجوا مثل ما تقولون يا برنامج كرته سمع الله عليه وسلم جاء جوا ما قدوج جرجرا واسنا ريا سيقول ورسالة تبصت أتمارين الجرج وكان إذا رفع رأسه من الركوع ركوع الراجل متى إساء الجو لم يسجد أكثر قد يقول حتى يستوي عندك قد جاء حتى يستوي عندك والكتاو قائما دابته قد جاء دابته ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الى اخره دابته تنجا هنگسيت توانينا لين زيكتا ديجو وكان اذا رفع راسه من السجدة وكان نتيمل اذا رفع ويتولفود راسه متى إسا من السجدة سجود الراويت والجوماس لم يسجد حتى يستوي قائدا الله أكبر جي سجوده الله أكبر جي ماس قد جاء رب اغفر لي جي قد كلام قول كتا يسيج قد جي بين سيدتين بيكدو ملي أكرمت الله أكبر جي أما الله أكبر جي دين أما سنقل دينا أجمع جيت ورا يدهوه وفي النقافر راه إشاعي في جارتي هم دوكي سيغا كي سري جيد في الراه سيت آيج ولين دوه نقول رجزي والديبو حركة قبو سمو إيسا قدا اتروف نسل إن شاء الله اتروف أبشر في الرابوس إشاعي في جارتي هم دوكي سيغا في الرابوس كذا أبدا مو مكين هايا وكان يقول نجا في كل ركعتين التحيات التحيات قرائج هايا وكان التحيات معناه ودر نرفتي وكان يفرش رجله اليسرى ميلا يساقم ميلا خماف ميلا بتاف أكس أما لا لما ميلا بتا دي أفي صلاة خمرتي ميلا بتا أفي تا يساقنا نرتا yeroo akkam gartee kabitaa san achi jira dabarsaa itti dhufnaa jechuudha amma atima tanuma qabadhu oo maayete ninu taare oo haya وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قاعدا وكان يقول في ركعتين التحيات قرئ دجل
وكان يفرش رجله اليسرى سيقله وكان نتي يفرش ني أفتا رجله ميليس اليسرى خبتا أفتي إرتا أما سلاخنا بيتا برسيسهم برباجيسا ببيتني من ورس سجل جوا موبايل أكنا بنو أما بالا خما فتمة خبيتا خنا فتهيج سجل خبيتا جزاك الله مايت أول روح كوبا كنا قرصان دوبنكر أنا منو كتر كده هكذا دابت تدفن سنة لما تدفن إن شاء الله أكس آية وينسب رجله اليمنى خميلا مرقاو ندابا يجو ميلا مرقا بدي دابو أكملتون نيقولا أكنت أفهمو أكنت دابي وينسبون دون أكنت قدابا متي وبين ميلا قرتي مرقا قبلة تشكرا قلوة حتى وإذا سجود اللي أكنا ورون كبو أكنا قدين داب يهاو كانت تنف ما القربة قبلة تشكرا قلوة وإذا سجود اللي سيقول ده بيقول خطر أبيه بيقولون كجول لب بيكون برباچيسا آية وينسب رجله اليمنى وينسب ندابيتون أكسيتي قرتي قبلتك وبين تشكرا قلتي إني كسيك أتيه خمردا داب أتوجه بابايتو وكان ينهى عن عقبة الشيطان تيسم الشيطان عندك ما تيسم الشيطان عندك نقولش تيسم الشيطان تيسم الشيطان صلاتك كسر تيسم الشيطان هاي تيسم الشيطان ما عندك نقولش لا من تيسم السنة سورة السنة بده يسوي شيطان عندك نقولش نو تيسم الشيطان ما إيه تيسم الشيطان أمو نو لا بلام بيته نو خلاص سري جزاك الله perfect تيسم الشيطان كسنتي قرتي تاخر عن قطعي جلبة كرت ودابو ودابي تاعي تيسم الشيطانات صلاة كذا إذا تاون دور كذا يجو ولي قال لي إن شاء الله صفة صلاة كنا خنا كم بوفنادي صفة صلاة خبط سكرايس وني نركل الله أكبر يا قال لي صفة صلاة كنا قرتي خبط اسم برس تريننج انتاني مالك لنا دبين الدوام تو آية وينهى ندورك أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع تبين إساءة ماذا نوع إنه نقرسيس تنقالافتو أكغرتي وانجنة ويفترش نئفتا ويفترش الرجل ويفترش الرجل نعم ويفترش الرجل ذراعيه أركيسا افتراش السبع كنا أكنا أكنا سيود سنقول أكنا تقولون أكنا أكنا سيود خنا كيف أجيب سيجو خنا كيف أجيب سيج كنا سيود وهذا ممنوع نجيب سنقول ده مين أما نبغى الدنيا قرت خان تا تقولي سيود أكنا سيود لا أكنا بكرون شو أكنا مين أكنا سيود مال برو كلو سيود نقول هركي هيكون يخاج هو جول كتاچو كبا إخواني يخامو برا خيتيو جول كتاچو كبا كنت برا جول كتاچو كبا تنا جوا إن شاء الله تروح سلام الله سبحانه صلاة كده ها ما يتم أكنا سنتو لا لما أكنا كده سجود أكنا أسكاون كبر أصل لي أكنا كاون كبر أس سكله ما أكنا ولو يا ولد أب كفته apa sih ini tak tahu berapa aja apa berapa aja أسكفون كم sah juga bantai ingkau bu abadan ingkau punya riwayat
جزاك الله كانت أولو كان يتشوفك كانت انتو في حديثك صح أكسيتي قرتي كل اللي ردبوا بابا سنتروفنا إن شاء الله بكم تروفنا أما تنسي قلتني افتراشا وين هاني دور كيرجم ربي أن يفترش الرجل قربان أفتشو زراعيه خنا زراعين أكن افتراشا الصبح قرتي أكن من إنسان وكان يختم الصلاة بالتسليم وكان نتي يختمني إرارة وتامي فتا صلاة بالتسليم السلام عليكم إدان مايت بليس أما سرنا كنا كيف كذا سرنا كنا برتيس نقدر أكاد يجوا بنيسا يجوا مايت وبينه جزء صلاة وبا جزء كرتي أكنت سجودو ومنه هو اللي متنوع تاك جزء مو الله أكبر جتو ومني أكنت الله أكبر حديثني كان جوز ضعيف حديثني الدبنا جوز ضعيف حديثني ولي متنسى جوز ضعيف حديث جدو كلا أكنت كرتي جدو كلا قوتي الله أكبر أجي أما أجي قرابرة في الدا رواياتك أجي قرابرة ثاني مو أجي هوج والقديس ما أجي هوج الله أكبر جتي أسرخاو أما أجي قرابرة في دو أكرت حديث نمو الله أكبر غفور أكر يقول لي دايف ورق الله أكبر أكبر جابر يتوه جولك سيقول ऐसा वसवास तक है काबा है कुछ काबा बर्बाद हो जाए अल्लाह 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 अकबर जे करते हो नहीं जो सन काबा बर्बाद हो जाए सर्च करो जो वो गुमा करते इन्हीं का जऊदी इमाम निकले दिल पर कबते इन्हीं अल्लाह अकबर इंसान रमती वो याले तशीरी है मुकम्मल जोजी शैतान ने कदी तब तुला लाये Allah Akbar je tadura ida ta debeg je talamada ida tadura absti sadafa ida ta sadafan tonte je badila je ni jirto ni kadi namni tarmo durati Allahu Akbar khalas asla gaya na adaba dega simma sini ida kana jabar sanu ida dedi je amma sida mal gabari sigale wallahi tu bi salatu kamale na monni go haya ana Abdullah ibn Umar رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يرجم ربي نتي كان يرفع يديه حذو منكبيه نفته هنا يسينو جاي بابا وبليس يتقرب وانجي قافين نتقافن ندرة نفتيجي دوغا بان ندرة ديمتي الرمات تقرتي رادو بان لا أما تنما كان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نتي يرجم ربي يرفعه الفودا بيديه يركيسا حذو منكبيه ناسبنو cehu wal qitaysu Allahu akbar sigale warra garte Allahu akbar ina gare kana yo wolle baafu du de masa Allahu akbar ja khanta to fedi jai badu khanta hakada tanafu tunshufti khasar hazwu man kibaynama asi هو القديس إذا افتتح الصلاة وإذا صلاة قرتي بنت ويجو وإذا كبر للركوع إذا افتتح الصلاة نسي قلت مين تدروا سما ليجو تكبيرة الإحرام سيقر سيكتاك الله أكبر يرو ميكا الله أكبر جتي أركو الفوت كأفريت تدروا تكبيرة الإحرام تلمدا ركوع أفقزي قديت الله أكبر جتي أسي والقديس ركوع قبط جلبة قبط سيقى قلت لما الله أكبر جتي مين تدروا تكبيرة الإيران أسوأ الكتايست هذا من كبي أسوأ الكتايست الله أكبر جت فاتحة كرات جلبك بتشودين الله أكبر لما بي سمع الله لمن حمده سديم تنجى بيس يتلوفنا تعفرفا حتى ياتوا الراجل والكادو الله أكبر جت سيقول دميت آية وإذا كبر للركوع لما يتان وإذا كبر وإذا الله أكبر جو للركوع ركوع قروا رافو تقرته الله أكبر جو وإذا رفع رأسه من الركوع ركوع الرامتاسا ويتولفور ما قريتو حذو منكبه سرتي والقطيسا سيقول دائما تبين بكسدي هايا
وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أكست الفولا وقال وانجو سمع الله ربي دقي لمن حمده نما يسفارسو ربنا ولك الحمد جاءت وكان يفعل ذلك في السجود عاصم نفتقى وكان يفعل ذلك في السجود أي وكان لا يفعل إبراهيم كم سجيتي روايات الرواية بخاري دي وكان يفعل في السجود در بخاري نيدا يفعل في السجود بين السيدتين والفروج رواية نسيتي في أبو داود رواية سندران غافان أبو داود بردو كتاب الشيخ محمد والله خرانا قرره ابن هجريس فتح الباريسا اندو بفنه شيخ محمد ناصر الدين الباني رحمه الله رواياتنا صحيحة أبو داود كيستيس نسائي كيستيس وكان يرفع بين السيدتين ألما الله أكبر جيك أبوامي سجودا الله أكبر كزيجو الله أكبر أماس سجود يرفع بين السيدتين تناركو الفضودنا أكملي غرتي متان نيات الباني صحيح جار رواية أينو كبا أبو داود كبا نسائي كبا لكن فرق وجولت أما شنفاي نجرا بيكدو أما أبو داود بخاري وانجو وكان لا يرفع ذلك في السجود سجود خيستي أركو الفودو أين كجو إمام البخاري جي إمام البخاري لما حديث الصحيح ملء أنا خبرته خلافة كتو كورو دي سوجي جي كنا دوبا البانين أكسجا رحمه الله حديث صحيح جي دوبا أدود بفنود ذخيرة الركبة الشيخ محمد ولو رحمه الله مجلة أفرت بيافر نسيرتي أجر حديث نسير أكمل بانين جيسن شيخ محمد ولو في ديماس فتح الباري ابن حجر العسقلاني لين صحيح رواية نسيزة مال جدوبا شيخ محمد ولو خنا بيوتي من رسول الفودو أحيانا دراسات تكتكاتوا مالف صحاباتو كو أركي توكيتش أركي هيمه صحابان تاني مو أقول فونه هيمه ورغو ورغرتي الرغوت يرو تكتك أرك ورغيرو تك أرك خمي يمهون ورغاني مو يرو أرك جوف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه إساء الفونه أرك أحيانا الفودو ندن ديامات بيوتي بيت أما سيقلت تنافو حديث غرتي علماء سيئو غوتي تدون دن دي جويتو وليقل لما أكس تنافو يو أغرتي نما بوج على تيفيق أنا عبد الله بن عباس بيقول نمرة قلت مي الرأسون المدسنا أنا ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت من أي جميع أن أسجد على 7 أعظم هن تربرت أكان سجودون أججم هن تربان تنين دم هن ترب برا سلام لكم برا أجايب أولا كغرتي كيسبتي غرتي عبادات آتي كيسب فياتي فيا أجايبات هن تربرت أكان سجود ربي سبحانه وتعالى نايك أمرت إيه يخجو إرقم ربي أن أسجد على 7 أعظم هن غرتي تربرت على جبهتي وأشار بيده إلى أنفي جبهة كان أدى بفنيا ولرت تك يتان أدى بفنيا ولرت تك جي تربني سيلكوا كنون كنا ولرت كوميدي كنا لمن سديجي جلبة لمن شندي غاو ميلا لمن ترب أكس وتسجود لالت كنا أكنا سجود جلب الليل لفجر ميلي دوبا الليل لفجر ميلي جلبا في ميلي دوبا أفريني خلو جامي خنا وجو شن دوغونغور ورا غرتي اد قفان سجودو سلاني ساني باطل ما جتني سلاني ساني باطل نما اد قفان سجود اذا قد انا ما خنيا غرت اكن سجود لا اكن فنيان ما انت تكوني فنيان في غرتي خنا ودرت تكون دوغونغور قد سلاني ساباطل مال جانو لماين لا صلاة حديث سيات حديث رواية أبو داود لا صلاة لمن لم يمس أنفه في الأرض يجو
نما فنيان سالة فانتقين أدى فنيان سالة فانتقين سلام سانجر أدى قفتك بل وان جان شيخ محمد ولون ويترادب سخيرا خدت واجب أنا قرتي كسب بكتكا قرتي أدى لفقاو البانين قرتي كسب ترادب لا صلاة حديث جوزيرت صلاة نسان جيرو نما أدى قفتك إيه فنيان كنتو إلى قرتي صلاة قديم باتن كان قديم برابات أرغوف تيزامي آية وأشار بيدي إلى أنفي واليدين الكلمين والركبتين جلبلمين وأطراف القدمين كم إلى حين أكسي تربة تربان تنا يوم نمني كرتة أو دو سجود جرو كلا جيو تربة سجودة ركيف دعاو سجله ويخطب دعاء محمد لا أكنا سجود أكنا يه أسي واو كوجي إنجي ويجو خسارام تويجو خسارة بدو تنافو هم تربان صلاة تنجيو يلا مال وزري حساب تكون بيغاي فوق جرا سيغله يو حركته كمراته وما حركته كيو مراته خدن دون صلاة واتكسر أمس نيجلته ديفيسون مات شوف لك ديفيسون إيه ورا شبيده كبابا تقوله شينغرته ودو أجيبا نمتي ورا أجيبا نمتي أجيجا ديفيسكا سندر ورا كم كورة أكاسي تو ديفيسون آية شمس جاينا ترى بايه ولكن لمي نطور برد مات على جبهان كان جبهان أدنى خل جبهان على جبهتي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم مفتقى ورأى الله أكبر جو ودي زاني لا لها مدام يكبر ملي بالو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله آية
حديث سجل تمفى عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي نته كان اذا قام الى الصلاه يكبر الله اكبر جاء حين يقوم ويتغرتي دابته صلاه هيدتو زوري صلاه ديما ويتدابته الله اكبر جاء الله اكبر جاء تكبيره الاحرام هيدت ثم يكبر حين يركع اما الله اكبر جاء حين يركع ثم يقول نجا سمع الله لمن حمده ركوع الراجل والجو سمع الله لمن حمده كذب الله اكبر وجا الجو حين يرفع صلبه يجو من الركوع ويتصلب دويد سا ويتقد يجو من الركوع الرا ثم يقول يكسينجا وهو قائم اجد ابته بوت لا بر ونكون استيبي وانت فقط دلاله اما نمني الله اكبر جلب مرت الله اكبر يجون انجرت ايغا جلب غبوه اكبر ايغا كان جي الله اكبر جا اسيت بكيتون سبحان ربي العظيم ولي بوتاني سي الله اكبر نمني كيزي کرتے الله اكبر كيزي جو كيزي گدے بیچو الله اكبر جي رتامي الله اكبر جي رتے فاتحہ کرے الله اكبر جا گبوا سگلے جدو سنرات جا ملے نمنی ایگا جلبرت ایگا گدو فے الله اكبر جا ایگا سبحان رب العظیم جا ایگا سیو جدو سنرات گزے جلبر راول کو سمع الله لمن حمدا جا گزے قد جيو ربنا ولكم الحمد جنجو ابا ملے سگلے سمع الله لمن حمدا ایگا قد جي سمع الله لمن حمدا جا اما سنی گلتے وائن جی اکسی جدو تنتی جلبر راوي تغرتي اولكاتو سمع الله لمن حمده قد يتامدي ها ربنا ولا كلام تيجي قد جيبو تكسجو سيقول تبيدو berapa sih? Banyak tu. Ga imam ni sami Allah liman hamidah ga je ma'mum ne rabbana wa lakal hamd. Masalah tu khilaf apa? أما ورقرتي صلوا كما رأيتموني أصلي دليل فتن إلى الشيخ محمد ناصر الدين الباني يو إمامني سمع الله لمن حمده وربنا ولك الحمد وجه مامون لن سمع الله لمن حمده وربنا ولك الحمد وجه جان إمو ورخان إمو لكي كنو رسول الإسلام وانجي فقولوا ربنا ولك الحمد حديث قليل يعني كذبتي ذكر الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد سنقبتنيتي ويت امامني سمع الله لمن حمده جي ماموم نمو ربنا ولك الحمد يجو بابا سيغله آية ميمال جنسة ايسر رجل من الرسومة وهو قائم جنمي وهو قائم دابته ربنا ولك الحمد جا ثم يغسيو يكبر حين يهوي ساجدا لالكنو ثم يكبر الله اكبر جمله الله اكبر هركسان سنجيت اما سنجيت كده ثم يكبر الله اكبر ومله لما جزيه كبوس الله اكبر جزيه كته قديمه جزيه كتو في الله اكبر جا مله سجود الربتي اسرت الله اكبر انا من ركوع انا كسمه بسيط غيرتم مولا غير تبيد اي الله اكبر يعني كسمه دي تقولون انجرت ديني جرا انجرت نو حديث نو ايشا ان كابو بر حديث ني ثم يكبر حين يهوي جي ثم يكبر الله اكبر جا حين يهوي ني سيغلت قديم ويتقدم ساجدا سجودا ثم يغسيو يكبر اما الله اكبر جا حين يرفع راسه سيغله ويتغرتي ركوع جو الله اكبر حين يرفع راسه ويجو ثم يكبر الناس حين يسجد سجود المدى ثم يكبر الناس حين يرفع راسه ويتوجه ويجو
ثم يفعل ذلك في صلاته كله صلاة ساجو فتكست لغا حتى يقضيها حنجر راوة تيج حنجر فتتت ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس ويكبر الله برجع من اثنتين لما در تيادو غرتي تيادو راجو بعد الجلوس ايغتايجو ويكبر الله برجع حين يقوم ويتدابط من الاثنتين وني ركال بيننا ويتوجه ويجو بعد الجلوس اجزي غرتي التحيات الركعات الله اكبر انجر تكبيرة الانتقال جانيني جزم الكادو سجود التحيات الركعات الكادو قل الله اكبر خلاص ايه قد يتقول الله اكبر برانجر فاطمه ده غرو مله ऐसे ही तो होंगे दुआ अम्मा बकेन्या इमाम ने जिलबर्रजिर इमाम ने जिलबर्रजिर साजिरू मामूमेनिस जिलबर्रजिरन अति अला दुफ्त अला गिज़े दुफ्ते तकबीरतुल इहरामी अल्लाहु अकबर जत्ते तकबीरतुल इंतिकाली अल्लाहु अकबर जच्चू बब्दा सारी मताइने ओबले से कन्या रद्द में इसलिए बोलते हैं दुबिन अनाफु तकबीरतुल इहरामी नि उसे तो अल्लाहु अकबर जत्ते मो जिलबा कबत खद अलायत नाम को تدرى تكبيرة الإحرام الله أكبر جتة إيجاسيو الله أكبر جتة دفتي جل بخير كبتة إيجاسيو أكس जीवन से मेरा इमामी भगवत तेरे हर की वो से दिया कसती रहते ईमान में कमरने कहीं कमरने इंसान की लोग जिल्बा कबत्ते दूमा अल्लाह अकबर जत्ते जिल्बा कबत्ते दिग्दी बेचा से इधर देश حديث أبي بكر نفيع بن حارث رسول الله صلى الله عليه وسلم جلبا رجلو الله أكبر جيسل في دوغا أچي أولار رادوفه الله أكبر جلبا قبته أكسما دينه سي دب يجا سيغلا إتي دبيني سن دب دمو مومالي سيغلا دب يجن مو ورر علماء را ورر کرتے ندن دیاما امو فيگو دب سن کرتے ان فيگني أكثر الله أكبر جي سودا كثير ديمو دنديا ولكن إمو مسألة إمو جبرة دا قبل شودا هندا قبلني فاتحة سا خير تبوتو جوا باي سنتور رجاري هوغا آسون الدنيا ريزنا فرا وفنا يوغا فيتن خمسة وطا ولك أبدا خمسة وطا سودا كبتير رجورة دامه كبتير رجورة داتي خمسة نكوتا كتاب هوج ركونكم مو خمسة أصلي كنا آية بقولنا ما بقولنا تو نفيد أدي برسيد dia gafi gorot da kapti gorot da me se yero sama luar ka bu sifto tagal tabi to kofa فإذا كبر آية في تاني وعن مطرف بن عبد الله قال صليت ني صلاة أنا وإمران بن حسين أنا في إمران بن حسين ولي صلاة إمران بن حسين كنا ما جايبات صحابة جايبة صحابة بكبسته خيوم تاني سدكبس ندكبا جن نكبا سانب وكانت الملائكة تصافيه ملائكة السلام عليكم يتم افتياركم وان جدوا أخيرا ابن وجه اسكالاني اللي فدا وإمران بن حسين صحابة إرقما ربي خان إمران بن حسين اگه اني متانا دكبا قرانا دكبا رجو اگله ملائكة برافتيه سيره أما جمركو دويجا إذا نركو بقى كم دفعنا كيسا أكاسي يجون يو نركو بقى كسمة ركون كبو ولكن مو ديرتي صحابة أكنا ini بدا يا أنا وإمران بن حسين خلف علي بن أبي طالب علي بن أبي طالب دوبار صلاة نيجي هل صحابة إنكما ربيتنا فكان إذا سجد كبر أين علي بن أبي طالب رضي الله عنه فكان نتي إذا سجد كبر وإذا رفع رأسه كبر
وإذا نهض ويتقبو من الركعتين وإذا نهض نعم ويتولجه من ركعتين كبر فلما قضى مفسرات دي فلما قضى الصلاة صلاة ويتراوته أخذ بيدي حركة ينقب إمران بن حسين إمران أين يتقول يا أما مطرف بن عبد الله جابر إمران بن حسين حركة نقبيتي فقال وانتي قد ذكرني نيادة جيسي علي بن أبي طالب هذا قد ذكرني نيادة جيسي هذا الصلاة هذا صلاة محمد صلاة رسولات نيادة جيسي إركما ربي تكالت تكرتي سوطة استيبن صلاة علي صلاة نما علي بن أبي طالب من صلاة رضي الله عنه صلاة رسولات نيادة جيسي صلوات ربي السلام عليه سيدي كلمة أو قال نجي صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم صلاة إركما ربي من صلاة أما نمني قريب نقرر إذا صلاة سودت إذا سمي الله لمن حمده جهول لك قد جئ سيلا سودة قبوة صلاة کرتے روحی قبضو ایچو صلاة لبو قبض خان صلاة فیقا یانا برنت آئے ولی قال لیں ام براء ابن عازب رضی اللہ عنہ قال رمقت نین ایگے صلاة مع محمد رسول اولین فوجدت نين أركي قيامه دابني إرقما ربي فركاءته ركوني إسا فاعتداله ركوع الركعة يجون إسا لقد ميكا جولت بعد ركوعه ركوع الرأوة والجوف فسجدته سجون نسالين فجلسته تيسمني إني بين سجدتين دلين فسجدته أيضا فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من سواء قال مو عندك جرو صلاة الجماعة ربي نين ايجي وسيدين توجه جراجي فوجدت نين اركيجي الجماعة ربي قيام دابني ني داغرتي فاتحة كره سورة كرو تاك اغفر الله بجولت دابني ني دابته فاتحة كره سورة اني كرو في فركعت ركوني ني ركوع إني سجود رتوري في دابني والكتاب هيا غابا دبين سنيغل جرتي سنيغل تنجرتي وانجا يجرو دابت رسول الإسلام فاتحة كره سورة بران كرو سورة انقم تك دابت تورا مونتور لتورا جيخا الله أكبر جيغي سورة جزي ركوع قدوس هنگس تكتور جزي سمي الله لمن حمده جيك أتجوز هنگس تكتور hanga gartere fatiha bi surah tare taktu jiru sigale waita bayna sajdatayni dis hangas takatu fasajdatuhu fajalsatuhu taysuni nita bayna taslim sigale wal insirafi assalamu alaykum fi garte woni jidus qariban min siwa wal qitawa aje tayatu ni karus تنافس سلام رسول الله يدوت مانينا قبائل صلوات ربي السلام عليه इसलिए गलते भी कितु हाँ गलते भी कैसे मैं حديث खाले जवाब से सलाम वन्नी हदीस ला गबाब से सलातेन सूरा गबाब सुमले तुम्हारी नाम थी सिगले सूरा गबाब सुदन देश सूरा फेतु फातिहा कराते फेतु नाते ही ना करे फेतु कुल अल्लाह करे वलाकिन इम्मो नमांगी दे सलातु की जे रुकुआ दिस अल्लाह अकबर ये तक जे रुकुआ दिस सिगले रुको रसिरित वल कितैफते इरतुरु सिगले अंग दुआई को तकत दुआई रुको रस तिंगरन सुभान रब्बिल आजीम को फदे दाबनी अंग फेदे दुआई को जुदन देश रुको कैसे तिले अकुमा सुजुदा कैसे बोदुत था करेगे गिजे समी अल्लाह लिमन हमिदा जेओ रब्बना वलकल हम्दु हम्दन कसीरन तय्यिबन कत एगा बेगा दाबत एगा सिमास नि सुजूद रतु अल्लाहु अकबर या रब इगफिर ली जा أتجا سالك نمني करते नमनी दुबा जी रुसवो रसूल इस्लाम नी रामफते रुको अलवदा अंगे जोता नबी करीम सुभान अल्लाह जावर इमाम की दे करते नी रुको सुजुदा दुरार राहुल जे के जे निकत जे दुआई करू इमाम नी खदुबा फतान दुरू जिरामे अगर ते दलगा इमाम करा दीवान वा सनीफीकु जे सुभान अल्लाह जाए इमाम नी को अल्लाह पर जे सुजुदा लमदा सुजुदा है हंगत तक करते सलानी स्टेपी सी दुबेसी जब दुबे सलाह पर सलाह नुकुन अमन हमनी करते सलाह तक लाफ्त मोन आकाम निका आकाम सलाह ता उल्फातु जिरुबे बोली गल्ले भी आया
مات فاعتداله قد يكون سايج بعد الركوع لما سمع الله لمن حمده اعتدال يعني بعد الركوع ركوع الرا قد يغرته اعتداله نكس ولكن هيا دبروا حديث كانت وفي رواية البخاري ما خلا القيام والقعود رواية البخاري مو دابتها في تيسوما قفاتو غرتي دو ديري سمالي اكا غرتي قفا والقدام تي بين سينتين اما رواية البخاري ما لدباف تيما دابني هدو ديرا تيسومني التحياتو ديس هدو ديرا التحياتو رتبه نمني التحياتو مخيزة دعائي كي شوفا قد اتدين تابيخ صلاة بودا هركول فراني دعائي قد نيرتي موجود انجرت ما يجرم بافتن بربادا في دام رواي مسألة بودا کرتے هرکول فودا تی هرد دائت ولی بربادا في دام انجرت صلاة شرم بودا کرتے هرکول فوتے تی خردتو ما في yeroo bira harkool fuutee kadhachuun ni jirti yeroo teessa salaata shanan booda sunnaa salaattee waajibaa salaattee harkool fuutee kadhattu fida hadiisa sheekha jiin hadiisa fiti hadiisuma fiti an jiru jeemire eeka akkasi jira an eeka ayyee injiru jechuun ani jirtee jechuu deemtan maal ayyee si bega la dim tu mira que si barwani jegi ju atayatu boda fakhtar filad duai fete ye tuni jirti monjir duai duba garte tadufte wanje ayata garte qur'ana آية القرآن سورة النساء فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله أو آية نزل إذا فده فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا جد فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله يتموا فوضوا الله يدي فاذكروا الله يدي ذكري سبحان الله الحمد لله ملي أسكني دعائي وجبت وجه ها؟ نو ذكرين قرتي أتقوت في دعائي تكام ذكرين قرتي فارس دعائي رب خرج قرآن درسي حديثني توب كنجرو ايغا قرتي صلاة الرابات يركفوا دي دعائي قري بربادا فيدان جيريو قرتا فيدا لا يوجد duraan dursee warri masgiidaa kagartee imaamni harka fuudhee warri kaan aamin jiru san mawdu'a olii sadii san hin jiru san bira kuti kammoo gartee namni harka ol fuudhee kadhatu eega salaati booda laa yuujad hadiisa miti hadiisuma gaffidu bijan babaasini haya barbaadaa fidaati wanni nu godha وعن ثابت البناني ما خلا القيام ما خلا القيام لا ما خلا ملي خيساباس ما خلا خبت التراباس القيام دابتا في والقعود خيس لا دابني رسولاتي في خاتيات ديرا خركواتي في خسجوداتي في كنكن الرقد قرتي الراد تكيستاي جمع كل قال سنقول لنا فقط ما خلا القيام تن دابتا في تيسو بقفات قديرتا إرد إرتا يجو مليخان والقدا يجو عن ثابت البناني درسا أنس بن مالك بكما ثابت البناني جليل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال إني لا ألو أي لا أقصد من قباب أن أصلي سني صلاة بكم سنيغا كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي أنيهم أكما رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة التين إسنين صلاة هنگا بابدو أغرتي أكاتا إرغما ربي انتي صلاة الرا
هنجا بابدو أكما رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلاة تريتي أنا الذي صلاة ساجين أنس بن مالك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا أكما يرجما ربي من صلاة تريتني صلاة قال وانجي ثابت البناني وانجي فكان نته أنس بن مالك يصنع شيئا لا أراكم لا أنس ثابت البناني وانجي درسات فكان أنس يصنع شيئا الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد